Hello guys، شلونكم؟ ما ادري والله كاميرتي نظيفة لا. I think it's good. زيوت لأنه حطيت زيت بشعري. خل بس أسد الباب. So هواي من عندكم سألوني إنه شنو أنا أحط بشعري. بآخر live نزلته، فراح أشوف لكم. 1 أخذته من القرية العالمية. So هذا صدق يطول الشعر، يعني رهيب، والله رهيب. شوفوا هي هاي شعرها شطولاته. So هذا مال تطويل على ما اعتقد، انا طبعا حتى يعني ما قريت شنو بيه. الشغلة الثانية اللي استخدمها منتج صديقتي واختي وعزيزتي وضاحه، okay؟ طبعا هاي خلطه سودانيه كلها زيوت طبيعية وبهارات للشعر. استخدم هاي كلها طبعا اخذتها من السعوديه. دهن الجوز، 100% دهن الجوز. استخدم ال rosemary. ال rosemary هو اول واحد احط به هنا، لان هاي المنطقة انا عندي كلش خفيفه، وافرك افرك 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 بهاي اول شيء. بعدين احط كل هذول الخلطات بهاي العلبة ويا argan oil، هو هذا. كلهم اخليهم هنا بهاي، والله بعد بيها شويه، وادهن بها شعري وافرك شعري. وش اسوي؟ اسوي ضفيره. طبعا الريحة انسو، هذا ريحته مدمره. البقية لا والله ريحتهم زينه، بس هسه شوية بقى وراح اروح للجيم. ف I usually اسوي هاي الحركة مرة بالاسبوع، وصراحة شفت فرق جدا كبير بشعري. So guys، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وتمام. يلي اول مرة يشوف قناتي، please لا تنسون تحطوا لي like وتسووا لي subscribe على my channel وتفعلون الجرس حتى يوصلكم تنبيه كل ما اني انزل فيديو. Okay، so يلي ما يعرف، اني هسه دا اقول لكم، اني قمت كل يوم خميس اطلع live، اعتقد بتوقيتكم ساعة 8، 9، 10 يعني، ودا اطلع يعني دا اطول، يعني ساعتين. اخر live اللي قبله كان 3 ساعات. فاي احد حابب يتابع مالتي ال lives، make sure انه تكونون هناك. دا اخذ اسئلة واجوبه، وصراحة الاسئلة خيال. الاسئلة اللي دا تجيني اسئلة حلوه، يعني اسئلة مثلا مشاكل، دخلوا على ال live وشوفوا مشاكل، anything anything. وصراحة كلش حلو ودندردش ويا المتابعين. So كلش حبيت الفقره، فان شاء الله كل يوم اسويها الاربعاء بدال الخميس. ايش رايكم؟ لا، الخميس احسن احس. خليها الخميس، كل يوم خميس ان شاء الله. So اني هسه متوجهه للجيم، فاشوفكم عن قريب. See you guys. Alright guys، وهسه أنا وصلت للجيم. اليوم legs كالعادة، every Saturday is leg day. So هسه أنا حدخل أسوي مالت ال workout، بلكت أقدر أمشي برا أسوي مالت ال walk. اليوم الجو تعيس جدا كالعادة، مطر، فبلكت أقدر أطلع، بس مطر مو قوي، يعني أعتقد أقدر أطلع أتمشى من أخلص. هسه أشوف. وخلصنا رياضة. لا، اليوم it was an amazing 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 workout و I made new friends بالجيم اليوم. Everything is good، feeling happy، الحمد لله. So هسه بعد عندي وقت، قلت اروح اتمشى. So ان شاء الله ما تمطر، لانه كلش غيمت هسه. So see you soon. والله مثل ما تشوفون الجو مأساة، فما راح اقدر اسوي مالتي ال walk. بالعادة يعني أنا من اخلص من الجيم يوم السبت اتمشى شوية، بس كالعادة هاي صار كل weekend مطر مع الاسف. يما بس تاكل، ما عندك شغلة وعمل. خطية العصفور اللاخ توفى، مسكين كوكو، الله يرحمه. غدا اليوم ورا الجيم كله تقلاه. شو نسوي؟ عراقيين بعد. Yummy. راح كل ال diet وال workout اليوم. يعني الطعم رهيب. It's so good. عاشت ايدك ماميز. Love it. حارة. كلش طيبة. والله العظيم ما يصير مثل الاكل العراقي، sorry. We'll say quickly before we start and then Okay. because I feel like filming is strange. Hi guys، رجعت لكم. So راح نروح مكان اسمه escape room. شلون حشرح لهم escape room؟ Escape room. Hello. So escape room basically غرفة يحطونا بيها، okay، والها قصة ولازم نطلع من هاي الغرفة. You need to find the clues. لازم ببلشوا مثل قصة، لازم تلاقي أول شغلة and then بتلاقي تاني شغلة، تاني شغلة لحتى وتفتحون توصلي اكثر من باب. We went two down. Really? Hey guys, one step up. Come on. Okay. So بدنا نطلع من ال parking lot، بس انسي عن الريحة هنا صار. كلش متأخرين طبعا. Yeah, I did. هيو، هذا هو المكان. طبعا انا مجربتها قبل بس مو هاي ال location، غير مكان. See, I told you they have dance classes now. Oh, what? That's sis push. Sis push. And she's pulling. Oh, وصلنا. ما حدا عم يحكي ولا صوت. المكان شوية يخوف. أنا بحب إنه crime وما crime، أو مرة عملت وحدة It's about diamond heist. رح نجيب ال diamond. ال diamond. اي، هاي كيف diamond هو ده، yes. ايه، فالقصة مالتنا انه لازم نبوق او نلقى ال diamond، something like that، الماسة يعني بالعربي. حرامات ما اقدر اصور لكم واحنا بالغرفة، ممنوع. خلوني اوقع على ورقة انه ما نستخدم تليفوننا بيه، ف I can't use my phone، حرامات. بس ان شاء الله نقدر نفوز ونطلع من الغرفة، وبعدين اقول لكم اذا فزنا لو لا. ف yeah، stay tuned. وخلصنا وفزنا، بس شنو يعني، كل شوي نسألهم على hint وينطونا، بس كلش تونسنا و so much fun صراحة. صار لي زمان ما مسويتها والحمد لله I did. وهسه ما اعرف ايش راح نسوي والله. I'm gonna do the pesto. I'm gonna do the وقفنا بهذا المكان يسوي باستا، اجوا البنات مشتاقين ياكلون. حاسه حالي كلش تعبانه اليوم، ما ادري، مع العلم يعني كل شيء ما سويت غير بس جيم، وهسه يعني يلا طلعت، بس دائما انا هيك بنهايه الاسبوع. شوفوا انا اليوم وين. Second Cup. Second Cup، hello، بالمحل مالتنا. طبعا انا نزلت لكم فيديو على Second Cup من اول ما بلشت اليوتيوب. صح. وهذا اخويا علي ما يريد يطلع. Hi brother، hi brother. هو هسه اللي مستلم المحل، وهاي طبعا my favorite، my favorite. My favorite boss. My favorite، I love her so much. Making her a drink. بتسوي لي مشروب، thank you. How long have you been Second Cup؟ How long؟ ايش قد صار لها Second؟ 5 سنين. I hired her، انا اللي شغلتها. شكرا. She said مرحبا، سلام، شكرا. Thank you to Lana. She taught me, my Arabic teacher. Lana. And there you go. والله عافية، now she knows كم من كلمة بالعربي. That's so cute. So اليوم مسوين حفلة بالمحل مالتنا، فخليني اشوف لكم المحل قبل ما تبلش الحفلة. Thank you, thank you, thank you. I'm so excited to try it. What is inside? I think you said Red Bull. This is strawberry rose watermelon Red Bull. She said Red Bull. Yeah. Don't you drink Red Bull? Thank you. خليني اجربه هسه. ريتا تقول انه حيكون كلش حلو، ما راح يعجبني. It's really good. However, it is sweet. But I'm feeling sweet اليوم for some reason. طيب صح؟ Four pump. Maybe it's need only two. Like zero. لا بس طيب. بس هسه طبعا مسدود المحل لانه عزلناه بس على مود الحفله. هاي اكيد بابا هو اللي يجيب النبات، هو اللي يعتني بيه، خطيه. شوف ايش قد حلوه هذه. واكو هاي هم، واكيد القعدة البرة هو كلها مهتم بيها. عاشت ايدك بابا. هذا هو اللي سوت لي اياه هذا right here. اي شخص جاي لاورلينز، عايش باورلينز، يجي لمنطقة اورلينز، please تعالوا سووا support لل business مال عائلتي اللي هو Second Cup على 10th Line باورلينز. همزين ما اقترحت انه نقعد برا، بلشت تمطر، واليوم يعني يمكن حتى عاصفة راح تجي، الله اللي يستر. اللي يريد سندويشة خيال، جدا انصح بهذه اللي هي egg white pesto، خيال يعني صدق بشكل. وهاي هم طيبة، ال spinach Danish كلش طيبة. oh my God، العاصفة والعانة برا. شوف شوف المطر. علي اخويا سوى تاكو، رح ناكل تاكوز، كلش حلو، بس حطيت carbonated water. كثير، I know, I know. It was too sweet. Oh, it's perfect now. مازالني هون. It's perfect. ها؟ وريتا عم تعمل لها هلا drink. I'm excited لناكل. Wow، والله my brother. My mom did the فتوش. I love. وش تريدون بعد؟ جبنا لكم كليچة عراقية، بس اكيد ما راح يفتهمون شنو كليچة عراقية. There. And what is this? What are those? Oh, yummy. Someone got pizza. Cheers. برجر وفتوش. و part 2 سويتي 2 tacos. Yummy. اهم شيء الديكور مال كندا بكل مكان، لانه راح يصير يوم Canada Day. كلش هواية اكلت. I ate so much. One big burger واثنين تاكوز. وهسه ال dessert. Hello guys، شلونكم بيوم جديد؟ طبعا واخيرا طلعت الشمس، الجو كلش حلو. اريد اصور لكم شنو انا بالضبط اكل يوميا، لان هواي من عندكم سالوني على ال diet plan مالتي. هاي وحده. اثنين، طبعا هو عيد ميلاد ماما صار له 3 اسابيع من فات، واني محضرت لها مفاجاه. من كنا بالعراق حبت صوره لوحه لقيناها بالمتنبي، راح احط لكم اياها هنا. وحرامات كلش تندمت انه ما اخذتها، لانه حجمها كان كلش كبير. اني صديقتي هنا ساكنه بأتوا، امها رسامه، وشنو ترسم رسم، لا يعني ال bug مو طبيعي. فهسه دزت لي رساله، قالت لي انه ماما خلصت اللوحه، فقلت اروح اتمشى شويه وبعدين امر عندها على البيت، اخذ اللوحه وانطيها لماما. طبعا انا مسويت لها surprise، هي ما تعرف انه انا جابت لها لوحه، ف I'm so excited. Oh my God، تعالوا شوفوا شنو فات. وين رحت؟ وين رحت؟ وين رحت؟ ارنب شفتوا؟ So guys، خليني اروح اسوي اكلي، احطه بالماعون، اشوف لكم اني بالضبط شنو اكل. طلعت برا البيت لانه ماما دا تتفرج مالت المسلسل والصوت كلش عالي. بس وما ردت اقول لها على اللوحة، ما ردت اجيب سيرة. هذا وين يروح؟ هذا يروح بالزبل. هذا هم وين يروح؟ كل هذا بالزبل، ما ناكل احنا الجلد. Okay guys، هو هذا اكلي. طبعا بالعاده ماكو potato، بس اليوم ماما مسوي potato، فراح اخلي كم من وحده. صدر دجاج، تمن، والسلطه مالتي راح اكلها من ارجع من مالتي ال walk، المشي، ف I'm not gonna touch it now. وصلت لل park حتى ابلش مالتي ال walk. I'm so excited. حرام، هسه شفت ناس اثنين السيارة مالتهم خربت بنص ال park. So anyways، اريد اشوف لكم المكان ايش قد حلو. طبعا انا اجي هنا a lot. I come here يعني يمكن 4 الى 5 مرات بالاسبوع. I love coming here. So let's get going. And I cannot stop aching them. طبعا الشغلة الوحيدة المزعجة بهذا ال park ال bugs، فهذا ليش لازم البس هاي الشفقة، لانه صدق تساعدني حتى انه ال bugs ما يجون علي. مرات هيك يجون بالجفقات، انا بس هيك انزل راسي. الجو يجنن اليوم، كلش حلو. I love it. كلش كلش حلو. طبعا مرة كنت دا امشي على هذا مثل ما تشوفون، طلعت من عند الحية. هاي أول مرة أشوف حية طبعا بحياتي وأكون وحدي. okay يا بس صار بيا، شو أحكي لكم، أنا طبعا كلش أخاف من الحياة، متت من الرعبة، فعلى طول كل ما أمشي منه عيني بالقاع. انتبه، هو عين، إن شاء الله ما تطلع لي وحدة. I'm so tired. لا يعني اليوم كلش تأخرت وظلمت. Oh my God, what was that? What was that? What was that? حشرة، بقة. Oh. Anyways، يا الله هذا المكان كله حشرات، هذا ال park. والله زين مشيت اني، I did a good walk. راح اتوجه الى بيت روان، بس اعتقد راح اسوي stop بالاول، اريد اجيب ورد لانه من قبل يومين كان عيد ميلادها، ف let me take flowers واروح عندها حتى اجيب اللوحة واسوي surprise الماما قبل ما تنام. خليني الحق. اجيت بسرعة لل Independent حتى اجيب لها ورد، ما اعرف من وين اختار. Wow، شوف هذول الوانهم ايش قد حلوين. صراحة أنا محتارة بين هذول الثلاثة، بس هذه لونها يعني صدق غريب، فأعتقد راح أجيب لها هذه. It's so cute، كلش حبيتها، يعني I've never seen هيك لون، كلش حلوة. Okay guys، وصلت لبيتها. So excited حتى اشوف اللوحة. اشوف والله نفسها. Oh my God، لا جد جد نفسها، ما شاء الله. How؟ لا مش انا، ما برسم نفسي. هو مو يعني بس لا يعني كلش حلوة، عاشت ايدك. Oh my God، حتى هذه، لا لا لازم اصور لكم اياها، كلش حلوة. انا لارسم لوحه بدي اقرا، يعني بدي فوت بثقافه وتاريخ. البلد. إيه. عاشت ما ايدك برسم والله. هيك، بعدين ما بنقول لوحه هي ذاتها انا. لا لا، خيال الصورة. By the way، I'm in love. ولقيت عندكم ديك، في ديك وحمامه صح، وسمك. صح. السمك هو للرزق. والحمامه هي السلام، والديك هو الصباح، يعني Wow. الحياة. عاشت ايدك، يعني صدق يعني احلى يمكن حتى من هذيك، يعني ما اتذكر شكلها، والله تجنن، صدق احلى. Thank you so much guys. وصلت للبيت ويانا اللوحة، خلينا نشوف ردة فعل mommies. Mom، ها انت جوا؟ She's coming. جاية جاية. لا صدق كذي. ايش رايك؟ حلوة حلوة. حبيبتي. شكرا، اي والله. حلوة. شلونك؟ شلونك؟ عاشت ايدك، كلش حلوة. كلش. عاشت ايدك اللي انت حبيبتي، تستاهلين. اختاريتي لي اياها. كلش حلوة، وضافت هي her own details. شوف ايش قد حلو، قالت يعني تخيلي سوت search على السمكة وعلى هاي وعلى الديج، كلها لها معنى. حتى يعني البيبان وخلت القفل، like everything everything. كلش حلو سوتها، عاشت ايدها، صدق بهرتني. I love it، I love it، love it. حلوة. عبالك نفسها، والله انا من شفتها اخترعت. It's so nice. حلوة حلوة، وين بالعافية. نخليها؟ وين؟ والله ما ادري، لازم نلقى لها مكان. لا، قدامي اريدها، بالهول بالهول خليها. اي والله، ليش؟ شوفي. اي ليش لا؟ اي كلش حلوة. Yeah، it's so cute. Cute. I'm so happy حبيتيها والله. Yay. اريد اخذ صورة وياها. Okay guys، ان شاء الله تونستوا بهذا ال vlog، وطبعا راح احط معلومات الرسامه اللي ساكنه بأوتاوا، اذا اي احد حاب يسوي هديه عيد ميلاد او اي type of هديه لاحبائه، يقدرون يتواصلون وياها على هذا ال account اللي راح احطه هنا، وان شاء الله تسوي لكم احلى لوحه مثل ما انتم تريدون. Thank you guys so much لمتابعتكم لقناتي، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد عن قريب يا رب. واكيد قبل ما اروح لازم اقول، يلي ما مسوي لي subscribe، please لا تنسون تحطوا لي like على هذا الفيديو وتسوون subscribe على my channel وتفعلون الجرس حتى يوصلكم تنبيه كل ما انا انزل فيديو. I love you. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد عن قريب يا رب. Bye bye.